يلا. OK monsieur العميد. يلا حط الطابة هون. OK. بدك تشوط علي، انا رح اوقف على الجول، OK؟ OK monsieur لبيب. دير بالك. OK monsieur لبيب. على الصفيرة. OK monsieur لبيب. يلا. مسيو لبيب، مسيو لبيب. تفضل. بشوط باجر الشمال ولا اجر اليمين؟ لك ليه انت حمار هيك؟ ليه انت حمار؟ نقي الاجر اللي بتريحك وشوط فيها، ما عامل لي فيها مسي. شوط باجرك الشمال. الشمال؟ ايه الشمال، هاي اللي من هون. هاي. لك ايه شو برسم لك خريطة عليها؟ OK OK monsieur لبيب. يلا على الصفيرة. OK monsieur لبيب. برافو الفونس، برافو الفونس، حمار الفونس. هيها. ايوه وش ايه بس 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 بس, بس. شو اشبك؟ ليه حمار انت هيك ولا الفونس؟ ليه بتطلعني من ثيابي؟ انا ما بعرف شوط شمال مسيو لبيب. ما عامل ميسي. جرب لي كريستيانو رونالدو بيزبط معك؟ ما بحبه مسيو لبيب. ايه ما تحبه، روح وقف على الجول، انا رح اعلمك كيف بشوطه. OK. ساعة الشوطة هيك وساعة عملها هيك وساعة رقصها بيمسك لي اياها بايده هيك، هي هيك بيرقصوها هيك هيك هيك، بيعملوها هيك وبيشوطوها هيك. في شي انكسر مسيو لبيب. ينكسر راسك، ينكسر راسك. لا لك شو بياكل انت وياه؟ شو حمير مهبيل انتوا انت وياه؟ عفوا. لك شو عملتوا؟ لك شطوا لك كسرتوا لي الازاز ولا شو بكون؟ ما تواخذنا، ما تواخذنا. لك شو ما تواخذنا؟ لحظة، ما تقلي ما تواخذنا، لحظة لحظة، ما خليني اشرح. ما تشرح شيء انت يا حبيبي، ما تبرر انت، ما علي، ما تبرر، روق، واضحة، ما الحق عليك، الحق على هالحمار اللي عم بشوط. هدي. شفت انك حمار؟ عامل لي مسي يا حمار.